علي من السعودية يقول أنه شرب الماء على نصف أذان الفجر. صومه صحيح والأمر في هذا واسع. وقد جاء عند أبي داود بسند جيد أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا سمع أحدكم النداء والإناء في يده فلا يضعه حتى يقضي حاجته منه. الحديث ثابت عن النبي صلى الله عليه وسلم. أيضا من جهة النظر الفجر يخرج إضاءة شيئا فشيئا، يعني يضيء شيئا فشيئا، ليس مرة واحدة. ليس مرة واحدة. ليس مثلا مثل غروب الشمس الذي يفطر به الصائم، هذا وقت واحد. ليس مثل الزوال، وإنما هي إضاءة الفجر الصادق من جهة الشرق وتخرج شيئا فشيئا. والله تعالى أناط الحكم بالتبين، قال: وكلوا واشربوا، ما قال حتى يطلع الفجر، وإنما قال حتى يتبين، ليس لكم، حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر. وقد وردت آثار كثيرة عن السلف من الصحابة والتابعين تسامحهم في الأكل والشرب مع يعني أذان الفجر ومع بداية طلوع الفجر، أنهم يتسامحون في هذا ولا يشددون لهذا المعنى، وهو أن الفجر يخرج شيئا فشيئا. ولهذا كان مؤذن النبي صلى الله عليه وسلم الفجر رجل أعمى لا يؤذن حتى يقال أصبحت أصبحت. وهذا يدل على أن الأمر فيه سعة. وبعض العامة يعني أحيانا يكون قد أكل اللقمة في فمه، وحين يسمع الأذان يلفظها، أو يشرب الماء ويسمع الأذان يمجه. هذا غير صحيح. الأمر واسع، لك أن تأكل وتشرب إلى أن ينتهي الأذان.